Bonjour mes amis, aujourd'hui dans cette vidéo on va voir la loi d'Ohm. La loi d'Ohm première cours d'électricité, deuxième tranche pour les élèves de troisième année collège. Alors la loi d'Ohm, سميناها la loi d'Ohm لحقاش لو سافون ولا العالم اللي درنا هاد لا لوا سميتو اوم. الوغ هادشي اللي سميناها لا لوا دوم. دونك تبعوا معايا مزيان الفيديو من الاول حتى الاخر باش تفهموا شنو هو هاد لا لوا دوم. الوغ اون كومونس باغ لي رابيل. دونك شي حوايج اللي هما ضروريين خصكم تبقاو عاقلين عليهم. دونك سيرتو هاد الطابلو هذا اللي كيريزيمي داكشي كامل اللي خصكم تبقاو عاقلين عليه من السنوات اللي فاتت. سيرتو بالنسبه لهاد لي دو غروندور فيزيك اللي هما طونسيون الكتريك اي لانتونسيتي دي كورون الكتريك. طونسيون الكتريك التوتر الكهربائي، لانتونسيتي دي كورون الكتريك اللي هو بيان سور التيار او شده التيار الكهربائي. دونك بالنسبه للطونسيون الكتريك السامبول ديالها الرمز ديالها كنرمزو له يو. دونك لما تشوف اي عارفه راه هي طونسيون الكتريك. انيتي ديالها هي الفولت كنرمزو لها بالفي. اباراي دو ميزور باش كنقيسو هاد الطونسيون الكتريك هو الفولت متر. الفولت متر دونك لاحظوا مزيان الفولت دونك هي لينيتي وكنزيدوها متر باش تبقاو عارفين على السميه ديال لاباراي فولت متر. كنرمزو له بهاد في كتكون في وسط واحد السيركل. الوغ عندها دو بورن سي بيان. الوغ البرونشمون ديالها كيكون اون ديريفاسيون، كتكون اون ديريفاسيون ça veut dire en parallèle ولا على التوازي. بالنسبه للانتونسيتي دي كورون الكتريك السامبول ديالها هي اي، لينيتي هي لامبير كنرمزو لها ب غران ا. لاباراي دو ميزور هي لامبير متر دونك كنرمزو لها كذلك بنفس الرمز ديال الفولت متر، فقط او ليو دو متر في هنا في وسط لو سيركل كنديرو ا بالنسبه لامبير متر. الوغ برونشمون ديالو كنبرونشيوه اون سيري. دونك كما كتبين لكم هاد الشيما. الوغ عندنا ان جينيراتور هنايا، دونك عندنا واحد لا لامب واحد البولا. الوغ لاحظتوا لامبيرمتر هو هذا دونك الي برونشي اون سيري مع البولا. دونك لوبجيكتيف هو اننا نعرفوا لانتونسيتي دو كورون الكتريك كي باس باغ سيت لامب. الوغ باش تفهموا مزيان هاد كوم اي في داكوغ. دونك في لي زاباراي ديجا باغ اكزومبل هذا لاباراي سي ان فولت متر هذا اللي كتشوفوا في الفوتو. الوغ دائما لي زاباراي سوا فولت متر ولا امبير متر ولا بالنسبه للاوم متر اللي مازال غنشوفوه دائما كتلقى فيهم هاد كوم، كلهم فيهم كوم. شنو لا ديفيرونس بيناتهم؟ ان الفولت متر كتلقى هنا في داكوغ، وبالنسبه للامبير متر كتلقى ا، بالنسبه للاوم متر كتلقى اوميغا. سي بيان ديما كتلقى فيهم كوم. دونك هاد كوم كتعني ان هي اللي كتبين لك ان البلاصه هذه هي اللي فيها نيجاتيف، هي اللي فيها الموان داكوغ. وهاد البلاصه اللي فيها في هي اللي فيها البليس، في ولا ا ولا اوميغا هما اللي فيهم البليس. الوغ توجور في البرونشمون كنديرو الموان مع الموان. دونك كنعرف ان جينيراتور ملي كنجيب لو فيل ديالي من الموان كنديه ديريكتومون لو موان. دونك الوغ فين هو الموان عندي في لاباراي؟ هو كوم توجور. دونك هنا هو كوم وهنا ا. الوغ بالنسبه لفوتر متر لا ميم شوز. دونك البرونشمون ديالو كيكون اون باراليل مع لا لامب. الوغ لحقاش لوبجيكتيف ديالنا هو اننا نديرو لا ميزور ديال لا طونسيون الكتريك سي بيان. الوغ برونشمون هنا الموان مع الموان. الوغ هنا تكون كوم داكوغ باش يكون برونشي الموان مع الموان، البليس مع البليس هنا تكون عندي في. الوغ هذا هو البليس وهذا هو الموان، وهنا هذا هو البليس وهذا هو الموان. في لاباراي فولت متر ولا امبير متر ما كتلقاش بليس او موان، كتلقى كوم اي ا. عقل على كوم انه كتكون هي الموان سي بيان. فقط هذا تذكير. دونك بالنسبه للريزيستونس الكتريك حتى هي ديجا درتوها. دونك شفتوا لو كونديكتور اوميك، وعرفنا ان الكونديكتور اوميك سي كوا؟ سي ان ديبول caractérisé par une valeur appelée la résistance électrique، المقاومه الكهربائيه. الكونديكتور اوميك اللي هو الموصل الاومي هو واحد ديبول، واحد ثنائي القطب. ديبول هي ثنائي القطب caractérisé par une valeur appelée la résistance électrique وكنرمزو لها ب R سي بيان. الوغ هاد كونديكتور اوميك دونك هو هذا كما كتشوفوه في الصوره. دونك كنلقاوه في بزاف ديال لي زاباراي سيرتو لي زاباراي الكترونيك دونك كوم سا. الوغ لاحظوا معايا شحال كاينه من ريزيستونس، شحال كاينه من كونديكتور اوميك. دونك بزاف ها هما هنا
Donc il y a بزاف ديال les conducteurs ohmiques. C'est bien. Pour les conducteurs ohmiques, on a caractérisé par la résistance électrique. La résistance électrique, donc on a une unité ديالها. Donc unité ديالها, donc il y a ohm. D'accord? وكنرمزوا لها اوميغا. دونك هذه هي الوحده ديال لا ريزيستانس الكتريك. هادشي خصكم تعقلوا عليه مزيان. C'est bien. Alors, mesure de la résistance électrique. Donc, on peut mesurer la valeur des résistances de deux manières. Première manière, il y a à l'aide d'un ohmmètre. Ohmmètre, donc, l'appareil de mesure de la résistance électrique. Donc, هو هذا بالضبط. Alors, كيفاش كنبرونشيو؟ donc كنبرونشيوه direct. D'accord? يعني ça veut dire كنشدو الكونديكتور اوميك اللي هو هذا كنبرونشيوه ديريكتومون مع لاباراي كما كتبين لكم هذا الشيما. دونك هذا هو الرمز ديال اوم. الوغ هو هذا سي بيان. دونك كنبرونشيوه وهذا هو الرمز ديال ريزيستونس. ça veut dire دونك ريزيستونس كنرمزو له كوم سا ولا افيك ان ار هنا كتكون. والاوم متر اللي هو جهاز ديال القياس ديال لا ريزيستونس الكتريك كنرمزو له كوم سا. نفس الرمز اللي كنا كنديرو في فولت متر و امبير متر، فقط اوليو ديال نديرو ا ولا في كنديرو هنا اوميغا اللي هو الرمز ديال لينيتي. سي بيان اوميغا. عقلوا على هاد الرموز مزيان. سي بيان. الوغ دونك هاد الوحده دونك هاد لينيتي اوم عندها المضاعفات ديالها بيان سور. دونك بارفوا في لي زيكزيرسيس كيعطيكم هاد بالكيلو اوم ولا كيعطيكم اوسي بلوميغا اوم. دونك انت خصك توحلها عفوا تحولها توجور للونيتي انترناسيونال اللي هي الاوم. الوغ خصك تكون كتعرف هاد التحويلات، كتعرف العلاقه. دونك لو كيلو اوم دونك كيساوي 1000 اوم. داكوغ. و 1 ميغا اوم كيساوي مليون 1 مليون اوم. ça veut dire 10 à la puissance 6 اوم. c'est bien. Donc la deuxième manière باش نديرو la mesure ديال la valeur d'une résistance électrique donc هي par le code des couleurs. هاد لي كود دو كولور شفتوهم حتى هما العام اللي فات. لاحظتوا ان لي كونديكتور اوميك عندهم دي كولور. فوالا كلهم عندهم دي كولور وهاد لي كولور كيكونوا ديفيرون. داكوغ. دونك كيفاش هاد لي كولور كيعبروا على لا ريزيستانس، كيعبروا على لا فالور ديال لا ريزيستانس. كيفاش نقراو هاد لي كولور، كيفاش نديشيفريو دونك هاد لي كولور اللي عندنا هنا. غناخدو هاد ليكزامبل. دونك ديجا اول حاجه خصنا نعرفوا ان كل كولور عنده واحد الشيفر. داكوغ. كل كولور كيسينيفي واحد الرقم. نوار كيسينيفي 0، مارون كيسينيفي 1، روج كيسينيفي 2، اورانج اكسيتيرا. الوغ بالنسبه لينا كنشوفوا كل كولور كنعطيوها الرقم بهذا الشكل هذا. دونك كنديروا دائما بروميير شيفر الرقم الاول وكنديروا حداه الرقم الثاني. داكوغ. هذا الاول وهذا الثاني وكنديروه فوا الضرب، عمليه الضرب 10 على بويسونس multiplicateur. multiplicateur. هي تري سامبل. دونك كنشدو الرقم الاول كنحطوه حدا الرقم الثاني، بروميير شيفر حدا دوزيام شيفر. شنو هو البروميير شيفر؟ دونك عندنا اورانج. الوغ اورانج سينيفي 3 دونك كنكتبو 3 وحداه كنكتبو دوزيام شيفر. دوزيام شيفر عندنا هنا هو لوج. الوغ لوج سينيفي 2 كنكتبو جوج حداها وكنديرو فوا 10 على بويسونس multiplicateur. Le multiplicateur ici عنده الكولور جون. الوغ لو جون signifie 4 alors كنديرو ici 4 10 à la puissance 4. Je pense qu'il est très facile. Alors la résistance électrique ديال هاد le conducteur ohmique هو 32 fois 10 à la puissance 4 ohm. C'est bien. Alors maintenant le rôle de conducteur ohmique. شنو هو le rôle de conducteur ohmique؟ واحد ليكسبيريونس ديجا درتوها نعاودو نذكرو بها حتى هي. الوغ كنديرو واحد سيركوي سامبل فيه جينيراتور. دونك جينيراتور وفيه واحد البولا وعندنا واحد امبيرمتر. دونك هاد الامبيرمتر باش نقيسو لانتونسيتي دو كورون الكتريك كي باس باغ لا لامب. الوغ شنو كنلاحظو لا لامب دونك il brille fortement. الوغ كنديرو دوزيام اكسبيريونس وكنجيبو واحد الكونديكتور اوميك. فوالا هو هذا.
d'accord. وكنديروه en série, d'accord. كنديروه en série في وسط هاد السيركوي الكتريك كما كتبين لكم الصوره. شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا ان البوله نقصت في البريونس ديالها، داكوغ، نقصت البريونس ديالها. وكنلاحظوا كذلك ان لانتونسيتي دو كورون كانت هنا 0,49 نقصت ولات 0,24. Alors le conducteur ohmique permet de diminuer l'intensité dans un circuit. Alors le conducteur, هو le rôle ديالو، le conducteur ohmique permet de diminuer l'intensité dans un circuit. Et aussi, on peut dire, pour une tension donnée, plus la résistance d'un dipôle, donc le dipôle, ça veut dire ohmique. Là, le conducteur ohmique. Donc, la résistance d'un dipôle est grande, plus l'intensité du courant qui le traverse est petite. C'est normal parce que هو كيقوم بالضرب ديال la résistance كينقص من شدة التيار الكهربائي، كينقص من l'intensité du courant. Alors كل ما كانت هاد la résistance كبيرة، كل ما كبرت، alors le courant électrique, l'intensité du courant électrique, il va se diminuer. C'est bien. Alors on passe maintenant la loi d'Ohm. Donc la loi d'Ohm باش نفهموها مزيان غنديرو واحد الاكسبيريونس، واحد الاكتيفيتي اكسبيريمونطال. دونك هذا هو المونتاج اللي غنحتاجوه في هاد l'expérience. Alors كما كتلاحظوا هنا، كتلاحظوا عندنا ان جينيراتور دو طونسيون ريغلابل بيان سور باش نقدروا نتحكموا في طونسيون الكتريك. وعندنا واحد ديبول، هاد ديبول بيان سور ديبول اوميك راه هو الكونديكتور اوميك اللي هو هذا. سي بيان. شنو برونشي معاه اون باراليل؟ عندنا واحد فولتمتر كنعرفوا كيتبرونشي اون باراليل. علاش؟ بور ميزيري لا طونسيون. دونك هنا غنقدروا نقيسوا لا طونسيون الكتريك au borne du conducteur. C'est bien. Et en même temps عندنا واحد لومبيرمتر حتى هو مبرونشي معاهم مع هاد كونديكتور اوميك اون سيري كما كتلاحظوا في الرسم، مبرونشي معاه اون سيري. الوغ شنو لوبجيكتيف؟ لوبجيكتيف هو اننا نميزيريو l'intensité du courant bien sûr qui traverse le conducteur électrique. C'est bien. Alors donc هاد الشيما هادي دونك هاد المونتاج كنسيماتيزيوها كوم سا. دونك الشيما اللي كتعبر على هاد المونتاج هي هادي. دونك هاد الشيما هادي حاولوا تعقلوا ليها مزيان وتحفظوها، داكوغ، حفظوها مزيان باينه. دونك عندي هذا هو الجينيراتور، دونك جينيراتور اللي هو هنا في الشيما. الوغ مبرونشي معاه وعندي كذلك واحد كونديكتور اللي هو ار كنرمزوا له كوم سا، هذا هو الكونديكتور اوميك. الوغ مبرونشي مع الكونديكتور اوميك واحد امبيرمتر اون سيري اللي هو هذا. سي بيان. وعندي واحد فولتمان برونشي معاه اون باراليل مع الكونديكتور الكتريك مع كونديكتور اوميك اون باراليل اللي هو هذا. دونك هذا المونتاج هذا ريال كنحاولوه كنديروه سو فورم دو شيما. سي بيان. دونك هاد الشيما خصكم تعقلوا عليها، راه كتحط بزاف في الاسئله ديال الامتحانات. الوغ notez bien la valeur mesurée directement par ampère-mètre et R est égal 33,8. دونك هادي نحتاجوها مزيان. دونك شنو بغا يقول لك هنا؟ ان هاد لو كونديكتور اوميك شديناه بوحدو وقسنا لا ريزيستونس ديالو، لا ريزيستونس قسنا ار ديالو باياش بالاوم متر، لقيناه كيساوي 33.8. سي بيان. الوغ كيفاش كنديرو ليكسبيريونس؟ دونك اون في تورني très progressivement. Le bouton permet de faire varier la tension au bord du générateur. Donc هو هاد فوالا. دونك هذا هو اللي كندوروه، d'accord, باش نفارييو la tension au bord du générateur. Et l'on note à chaque fois la tension U. à chaque fois كنوطيو كنبقاو نبدلو وكنوطيو شنو عطاتنا في الفولتمتر. دونك هاد القيمه لا فالور عطاتنا هنا، وكذلك كنوطيو لا فالور عطاتنا في الامبيرمتر. صافي. دونك à chaque fois on note la tension U au bord du conducteur et aussi l'intensité du courant électrique qui traverse le conducteur. C'est bien. Alors maintenant نشدو ديك لي ريزلطا اللي حصلنا عليهم نريزيميهم في هاد الطابلو هذا. دونك قلنا فما كنغيروا لا طونسيون او بور دو جينيراتور. دونك كنقراو في الفولتمتر شحال القيمه اللي حصلنا عليها، وفي الامبيرمتر شحال القيمه اللي حصلنا عليها، وكنجمعوهم في هاد الطابلو هذا. دونك في هاد الطابلو ملي كنقراو شنو كنلاحظوا ان كل ما ارتفعت، لاحظوا معايا U ولا طونسيون، لا طونسيون الكتريك كترتفع. الوغ اوسي l'intensité du courant électrique حتى هي كترتفع. سي بيان. الوغ
نقولوا quand la tension aux bornes du dipôle augmente, l'intensité du courant qui traverse ce dipôle augmente aussi. C'est bien. Alors, maintenant, on va voir la caractéristique du conducteur ohmique. باش نعرفوا هذه الكاركتيرستيك ولا caractéristique du conducteur ohmique. Donc خصنا نديروا هذا الشيء هذا في واحد repère. Donc غنمثلوا هذا الشيء هذا في واحد le repère. Alors on trace un graphique représentant les variations de la tension I aux bornes du dipôle en fonction de l'intensité I qui le traverse. Comme ça. Alors كنديروا هنا في l'axe des ordonnées كنديروا tension et في l'axe des abscisses كنديروا l'intensité. C'est bien. Alors كنحصلوا على واحد graphique اللي هو عبارة عن مستقيم une droite qui passe par l'origine. Alors on peut dire un graphique comme celui-là, qui représente les variations de tension, de la tension aux bornes du conducteur en fonction de l'intensité du courant électrique, donc tension en fonction de l'intensité, qui le traverse bien sûr, اللي كيمر من الكونديكتور, s'appelle شو كنسميوه donc هذا الجرافيك هذا اش كنسميوه caractéristique intensité tension du conducteur. caractéristique intensité tension du conducteur. كنعاودها باش تعقلوا عليها لحقاش مهمه وكتحط دائما في الاسئله. الا قال لك شنو هي caractéristique intensité tension d'un conducteur كتقول له c'est une droite qui passe par l'origine. C'est bien, c'est une droite qui passe par l'origine. Alors maintenant ندخلوا donc هذا مميزه كتسمى مميزه ديال الكونديكتور ديال الموصل اومي. خصكم تبقاو عاقلين عليه. الوغ ماتنون نمشيو للطابلو ديالنا، نرجعو للطابلو ديالنا ونحسبوا هاد القيمه اللي هي اي سور اي. داكوغ، هاد كوسيون دونك ولا ديفيزيون دو اي سور اي، ونشوفوا شحال تعطينا. دونك عطينا هاد القيمه هادي، دونك 33.6 34 33.7، دونك كاملين تقريبا لا مويان تعطينا شي 33.8. الوغ دونك حصلنا على ان اي سيغ اي كتعطينا. لاحظتوا اي سيغ اي، ما كنقولوا اي سيغ اي اي قيمه، القيمه ديال السطر الاول ديال السطر الاول بروميير لين على القيمه ديال السطر الثاني، وكنحصلوا دائما نفس النتيجه. دونك هذا هو اللي لقيتو في لا بروبورسيوناليتي، يعني التناسبيه. هذا كيتسمى معامل ديال التناسب، لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي. الوغ دونك اي سيغ اي كتساوي هذاك المعامل ديال التناسب اللي هو 33.8. الوغ سا فو دير يو شحال كتساوي؟ الوغ يو كتساوي هي 33.8 فوا اي. سي بيان. الوغ هاد 33 الى عقلتو مزيان شنو هي 33.8؟ دونك هي القيمه اللي درنا لها لا ميزور بالاوم متر ديال هاد الكونديكتور اوميك، لقيناها 33.8 هي ار. دونك ديجا حسبناها، قسناها ولقيناها هي ار. سي بيان. الوغ هاد العلاقه اللي حصلنا عليها دابا الان هي اللي كتسمى بلا لوا دوم. لا لوا دوم هي هاد العلاقه بالضبط، U est égal R fois I. سي تو. الوغ عرفتوا دابا العلاقه وعرفتوا ليكسبيريونس اللي درناها باش حصلنا على العلاقه ديال لا لوا دوم اللي هي U est égal à R في I، وعرفنا الكاركتيرستيك دي كونديكتور اوميك خصكم تعقلوا عليه مزيان. دونك كاركتيرستيك دي كونديكتور اوميك سي une droite qui passe par l'origine. سي بيان. الوغ وعرفنا الشيما اللي خصكم تعقلوا عليها مزيان اللي ديال المونتاج. الشيما ديال المونتاج خصكم تعقلوا عليها مزيان لحقاش يطلبوا منكم انكم ترسموها. دونك تقريبا هادشي اللي كاينه في القانون ديال اوم ولا لا لوا دوم. الوغ دائما في اطار لا لوا دوم، لا لوا دوم هي هذه بالضبط، U est égal à R fois I, tel que I c'est la tension, d'accord, aux bornes d'un conducteur ohmique exprimé en volts bien sûr. R c'est la résistance du conducteur ohmique et exprimée en ohms, الوحدة ديالها هي ohm. I c'est l'intensité du courant électrique qui traverse le conducteur ohmique, اللي كيمر من conducteur ohmique, et exprimé en ampères bien sûr A. C'est bien. alors هاد العلاقة تحفظوها باركور. ودوك من هاد العلاقة ممكن نخرجوا علاقات اخرين. كومون نخرجوا العلاقات بعملية رياضية؟ ممكن نديرو U est égal à R fois I. ممكن نخرجوا حتى I إلا كان مطلوبة منا. دونك I شحال تكون كتساوي هي U sur R. ممكن نخرجوا حتى R اللي هي R كتساوي دونك I. دونك هاد I غنجيبوها للمقام كما شفتو في المعادلات.
دونك هي U sur I. ممكن اننا نقلوا عليهم كوم سا. دونك نديروا هاد الشيما كوم سا، نديروا U R I. دونك هنا كتعني هادي كتعني مقسومه. دونك هنا ديفيزي. Ça veut dire quoi? Ça veut dire إلا بغيت R c'est U sur I كما عندكم هنا. C'est bien. إلا بغيت I c'est quoi? C'est U sur R كما عندكم هنا. C'est bien. وإلا بغيت U bien sûr هي R fois I لحقاش هنا غتكون عندي فوا. سي بيان. عقلتوا على هذه مزيان. دونك العلاقات تعقلوا عليهم بثلاثه، ودوك بثلاثه كتحتاجوهم. بارفو كيقول لك حسب اي لانتونسيتي دو كورون، بارفو كيقول لك حسب يو لا طونسيون، بارفو كيقول لك حسب ار لا ريزيستانس. سي بيان. الوغ كونكليزيون اللي خصكم تعقلوا عليه مزيان ان لونيتي دو لا ريزيستانس الكتريك اي لوم. السامبول ديال لا ريزيستانس الكتريك هو ار. La résistance électrique se mesure avec un ohmmètre. Ohmmètre عقلوا عليه. إلا عقلتوا على l'unité ohm, كتزيدو هذيك mètre. Ohm, mètre. C'est bien. Donc la loi d'Ohm s'énonce ainsi. Donc la loi d'Ohm, إلا قال لك عطيني l'énonce ماشي العلاقة. l'énonce كتقول له هذيك العلاقة اللي هي comme ça. R ولا I est égal à R fois I. Donc كتقولها له بالكلام بالهضرة. كتقول له le quotient de la tension aux bornes d'un conducteur ohmique par l'intensité. Donc le quotient par l'intensité, ça veut dire le quotient de la tension U par l'intensité I, voilà, du courant qui le traverse est égal à la résistance électrique de ce conducteur, est égal à R. C'est bien. Alors, la loi d'Ohm s'exprime par la formule mathématique suivante. Le graphique qui représente pour un conducteur les variations de la tension à ses bornes en fonction de la densité du courant qui le traverse se nomme caractéristique intensité tension de ce conducteur. Donc on dit sa caractéristique intensité tension est une droite passant par l'origine. Et merci à votre attention et aux vidéos prochaines.